الست عليا وقفت معنا وقفت أهل، ولولاها كنتوا تشرشحتوا أنت وخياتك. ما بدي أسألك شو صار بينك وبين الحكيم، ولا بدي أعرف. الشغلة الوحيدة اللي بدي إياها منك إنه هذا الموضوع لازم يتسكر. إذا أمك وأنا قلنا خاطر عندك انهي لي هالقصة. بابا، وغير هيك ما رح أرد عليك. وهلأ بدك توعديني. مثل ما بدك، مثل ما بدك. سي، اشتقت لك. شبك ليش عم تبكي؟ أنا كتير بحبك. وأنا كمان كتير بحبك. أنا طلبت منك تجي لهون لأني أنا لازم أقول لك، لازم أقول لك إنه شوفي، نحن ما بقى فينا نكون مع بعض. مش رح نكون مع بعض. الحب ما بيكفي، ونحن سعادتنا عم تأذي اللي حوالينا كتير. أنا ما بفهم عليك. شو رح تفهم كمان؟ أنا وياك جوات كتير مختلفين. أنا ما فيي أستغني عن عائلتي، ما رح أقدر أعيش بلاهون أبداً. بس فيك تعيشي بدوني، فيك تستغني عني. لا، أنا ما عرفت أقول الكلمات. ما تقول هيك. جاوبيني على شغلة واحدة بس، أنت بتحبيني من قلبك عن جد؟ بحبك كتير.